السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم زملائي الأعزاء، أهلا بيكم. كنا بدأنا سيكشن 2 ريسبيراتوري ايمرجنسيز واتكلمنا عن الشوكينج المرة اللي فاتت أو الفورن بودي ايرواي اوبستراكشن. النهاردة هنتكلم عن السترايدور، وده تاني حاجة في السيكشن 2. Stridor is a continuous inspiratory harsh sound produced by partial obstruction in the region of larynx or trachea. طيب بالعربي كده السترايدور المعنى الحرفي ليه بالعربي الكرير او الصرير او الصرصرة، ودي معناها باختصار ان هو صوت عالي نتيجة اغلاق جزئي لمنطقة الجهاز التنفسي، المنطقة اللي فيها الحنجرة والقصبة الهوائية او التراكية. طيب باختصار يعني هو الصوت بيبقى ليه صوت معروف زي كده، مثلا قريب من الصوت ده. الصوت ده بيكون دليل ان في اختناق جزئي او اغلاق جزئي لجزء من منطقه التنفس اللي قلنا عليها في الحنجره او في القصبه الهوائيه. ايه يفيدني في ايه او ايه اللي يفرق معايا؟ اللي يفرق معايا ان دي بتكون حاجه طارئه او حاجه امرجنسي، هنشوفها مع بعض دلوقتي. نتكلم عن اسباب السترايدور. عندنا 3 اسباب رئيسيين. اول حاجه الانفكشوس كروب، وده معناه الكروب او صوت الخناق هو نفسها احيانا بيطلق على السترايدور كروب. هو الحقيقه ان السترايدور هو الكلمه العامه، والكروب ده جزء من السترايدور. الكروب اللي هو الانفكشوس سترايدور، يعني سبب السترايدور ده حاجه انفكشن سواء بكتيريال او فيرال، تمام. والسبب الثاني للسترايدور الاساسي اللي هو الرينجيال فورن بودي اللي اتكلمنا عليها المره اللي فاتت، ان يكون في طفل بلع جزء والجزء ده عامل او اي عمله معدنيه او اكل او مكسرات او حاجات زي كده، وعامله اغلاق جزئي لللارنكس يعني، تمام. الحاجه الثالثه والمهمه اللارنجيال اديما. اللارنجيال اديما ممكن تحصل مع الانجيو نيوروتيك اديما. لو طفل مثلا قرصه نحله، اكل عنده حساسيه منه، اخذ دواء عنده حساسيه منه، ممكن تعمل سترايدور. والحاجه برضو اللي ممكن تحصل منها في حالات الحروق يعني. دول الثلاث اسباب الرئيسيين الاكيوت سترايدور. نتكلم على الكلينيكال دايجنوز او العيان ده هشخصه ازاي. هو السترايدور الكلينيكال دايجنوز، انا بسمع الصوت المخصوص ده، ما بسمعه خلاص بعرف ان ده سترايدور وان الطفل ده عنده سواء بقى انفكشوس او نون انفكشوس. طب ده هيفرق معايا في ايه؟ هيفرق معايا في العلاج. لو هو انفكشوس هلاقي مثلا في الهيستوري بتاعه ان في فيفر بدات الاول، في ممكن معاها كحه او لا. طيب ولو حاجه فورن بودي، يعني يبقى انا العيان كان كويس او الطفل كان كويس وفجاه من غير سخونيه ولا حاجه بدا يحصل سترايدور، تمام. لو انجيو اديما يبقى العيان معاه علامات تانية زي تورم في الوجه وفي القدمين. فدي الحاجات اللي انا ببص عليها في الكلينيكال دايجنوز. طيب الكلينيكال دايجنوز برضو انا عندي جريدنج للسترايدور ده، وعلى اساسه انا هتعامل مع العيان او هدي العلاج. طيب اللي نتكلم على الجريدنج اوف سترايدور، جريد 1 ده اكزيرشن سترايدور، يعني السترايدور او الصوت السترايدور ده بيبان بس مع المجهود، يعني لو طفل صغير مع العيط، تمام، او لو طفل بيجري او ناخد نفس جامد بسمع الصوت ده، انما غير كده ما بسمعوش. دي جريد 1 بنسميها اكزيرشنال سترايدور. طيب جريد 2 بنسميه كونتينيوس سترايدور او سترايدور ات ريست، يعني من غير ما الطفل يعمل اي مجهود، هو مع النفس مسموع، تمام، وهو قاعد كده مسموع، تمام. لو طبعا هنتكلم على المانجمنت بس مبدئيا، لو الطفل اقل من سنه فالطفل ده بيحتاج يتحجز، يعني اعلى من السنه ممكن ندي علاجات زي ما هنشوف مع بعض. الجريد 3 وجريد 4 ده لازم يتحجز. جريد 3 ده هيبقى معاه الصوت موجود لكن فيه علامات ريسبيراتوري فيلير، اللي هي في عندنا ريتراكشن سواء سوبراسترنال او سوبرا كلافيكولار. ده مع الريتراكشن ده بيدل ان في ابر اير واي، السبب الريسبيراتوري فيلير ده ابر اير واي لو سوبرا سترنر وسوبرا كلافيكولار، تمام. ده غير الانتركوستال في الغالب اللي بيكون مع النيمونيا اللي هو الريسبيراتوري تراكت الفيلير، ريسبيراتوري فيلير بسبب اللي هو الريسبيراتوري تراكت انفكشن يعني. طيب هعمل له ايه؟ هعمل له هوسبيتاليزيشن، هنشوف نعمل معاه ايه. جريد 4 بقى السترايدور اللي جاي ده بساينوز، جاي خلاص بساينوزز والتر كونشوس ليفل، ده بحجزه وبتعامل معاه ان هو بري اريست، يعني الطفل ده بدخله العنايه، بعمل له ممكن اعمل له اندوتراكيال انتوبيشن، وبستعد ان الطفل ده ممكن يارست وابقى مجهز الكراش كار والسي بي او مجهز فريق السي بي ار، تمام. دي العلامات او الكلينيكال جريدنج بتاع السترايدور اللي هنعالج على اساسها. هنشوف مع بعض العلاج نعمل ايه مع بعض.
المانجمنت بسرعه مع بعض. المانجمنت بيبقى فيه جزء ممكن يكون في البيت لو جريد واحد، تمام، ان احنا بس بنعمل وورم ويست انفايرمنت، او بنخلي الطفل يشم بخار ميه دافي او جلسه ملح دافي، تمام. ده في الحالات في جريد واحد ممكن يحل المشكله، فده ممكن نعمله في البيت عادي قبل ما نروح للمستشفى لو الطفل حصل معاه كده يعني. طيب عملت كده والطفل ما اتحسنش، يبقى انا هروح بيه المستشفى. لما اروح المستشفى الدكتور هيقابلني، ايه الدكتور المفروض يعمل ايه مع الطفل؟ تمام. الدكتور شاف الطفل، هو طبعا اول حاجه هيقيم الجريد بتاع السيفيريتي بتاع السترايدور. طبعا زي لو جريد واحد، تمام، وممكن حتى جريد اتنين في الاطفال اللي هم فوق السنه، هنعالجهم في الاستقبال. هنعالجهم ازاي؟ اول حاجه النوبلايزيشن بالكورتيكوستيرويد. الكورتيكوستيرويد هو المين كورنر اوف تريتمنت، تمام. في الغالب بيدي بيدوزينايد او البالميكورت ربع. هنعمل بيه جلسه ممكن نكررها كل 4 ساعات او 6 ساعات، ده في البيت لو الحاله اتحسنت معايا في الاول. الحاجه الثانيه ان انا بعمل جلسات ادرينالين. احنا طبعا ما عندناش الراسيميك ابنفرين اللي المفروض بيتعمل بيه الجلسات، فاحنا بنعمل الادرينالين العادي اللي عندنا، والجرعه بتاعته بيكون معانا لحد 5 امبولات في الجلسه الواحده طبعا. ده حد اقصى. طبعا هي بتبقى امبول لكل 2 كيلو بحد اقصى 5 امبولات. يعني لو طفل وزنه 10 كيلو انا ممكن اعمل له 5 امبولات في الجلسه الواحده. طبعا في ناس بتعترض، في ناس بتخاف من الادرينالين، فلو قلنا بشكل رفلي كده احنا هنعمل امبولين ادرينالين مع بعض على 3 سم محل ملح جلسه، وممكن نكررها 3 مرات بينهم وبين بعض 10 دقائق. لو الطفل طبعا زي ما قلنا جريد 1 و2 وهو قاعد هادي معايا، فممكن ابدل ما بينهم، اعمل جلسه بالميكورت وجلسه ادرينالين كل ربع ساعه. اعمل جلسه لحد معايا 3 جلسات ادرينالين و3 جلسات بالميكورت. لو الطفل ما تصلحش معايا يبقى لازم اراجع نفسي في التشخيص، هل هو هل في فورن بودي ولا لا، هل هو فعلا جريد 1 و2 ولا الطفل جريد 3 و4 ان هو معاه ريتراكشن وسيانوزز. لان لو الطفل ما اتحسنش في الغالب في يا اما هو جريد 3 و4 يا اما في سبب تاني. طيب الطفل الحمد لله اتحسن معايا بعد جلسه او 2 او 3 لحد 6 جلسات، ممكن اروحه البيت على طبعا انتي بايوتيك، اديله مضادات حيويه سواء شراب او وريد او عضل، وبديله الاسترويد معانا اورال ثيرابي من 2 ل3 ايام، وجلسات بالميكورت برضه من 2 ل3 ايام. وبقول للام ان الطفل لو حصل معاه اي جديد والاعراض زادت او مخفش يرجع المستشفى تاني. طيب انا الطفل لا، الطفل ده جريد 3 او 4 هدخله معايا المستشفى سواء الاسم او العنايه لو الحاله جريد 4. يبقى انا طبعا زي برضو الشغل في الاستقبال هعمل جلسات الادرينالين وجلسات البالميكورت او الكورتيكوستيرويد، لكن طبعا هزود معاها الستيرويد اي في سواء الهيدروكورتيزون 10 مللي جرام لكل كيلو بالدوز. يعني بشكل رفلي كده هو السنتي فيه 100 مللي جرام، فانا هيبقى سنتي لكل 10 كيلو، سنتي لكل 10 كيلو كل 6 ساعات. والديكساميثازون ربع مللي جرام بالكيلو جرام بالدوز، يعني برضو رفلي كده نص سنتي لكل 10 كيلو، تمام. ده من المركز طبعا يعني. وهنكرر الجرعه بتاع الهيدروكورتيزون كل 4 ل 6 ساعات، والكورتيكوستيرويد الديكساميثازون كل 12 ساعه. ده لو عندي في العنايه او في الاسم. طبعا مع الجلسات البالميكورت والادرينالين زي ما قلنا ممكن نعملهم ورا بعض بينهم وبين بعض ربع ساعه، او نعمل جلسه بالتبادل كل 3 ساعات، تمام. دي طريقه الجلسات حسب الحاله طبعا يعني. لكن انا طبعا بدات لما دخلت الحاله عندي جريد 3 او 4، يبقى الحاله هتاخد الاي في كورتيكوستيرويد، هتاخد النيبولايزر، وهتاخد الانتيبيوتيك، والاهم طبعا الاكسجين ثيرابي لو الحاله بدات يبقى علامه الريتراكشن موجوده بعد ما دخلتها. واخر حاجه معايا اللي هي جريد 4 ان انا ببقى عندي ارتفيشال ايروي او ان انا اعمل اندوتراكيال انتيوبيشن للحاله، تمام. دي بالنسبه للكروب والسترايدور يعني. طبعا كل العلاجات اللي احنا اتكلمنا عليها دي ده بشكل عام للسترايدور، وبالاخص طبعا الانفكشوس كروب، تمام. انما طبعا لو ده فورن بودي فزي ما قلنا هنتعامل معاه زي ما قلنا في الحلقه اللي فاتت ان الطريقه اللي احنا ازاي نخرج بيها زي ما اتكلمنا في المره اللي فاتت سواء بالباك بلو او الشيست ثراست او الابدومينال ثراست حسب عمر الطفل يعني، تمام. الحاجه بقى المهمه اللي هنقولها بالمره دلوقتي ان لو سبب الكروب ده
انجيو اديما. يعني الطفل جاي لي بحساسيه، عنده انجيو اديما، عينيه مورمه، شفايفه مورمه، ايديه ورجليه مورمين. قولا واحدا، العلاج اي ام انترا ماسكولار ادرينالين نقطه. يعني انت لو عملت او اديت اي علاج تاني قبل ما تدي الادرينالين الاي ام، فده انت ممكن يعني اولا هتعرض الطفل للخطر وممكن الطفل يموت منك. الحاجه التانيه مساءله قانونيه. العلاج بتاع الحساسيه مش ديكساميثازون ولا افيل، مش استرويد ولا انتي هيستامينيك. العلاج بتاع الحساسيه او الانجيو اديما هو انترا ماسكولار ادرينالين. الجرعه بشكل مبسط بتبقى شرطه لكل كيلو. يعني انا لو متوقع ان الطفل ده وزنه 10 كيلو، فانا بديله 10 شرط بسرنجه الانسولين ادرينالين، وبغير سن الانسولين لسرنجه 3 سم، وبحقنه في عضله الفخذ الامامي ايا كان عمر الطفل. الجرعه الحد اقصى 30 شرطه. يعني الطفل لو وزنه اكتر من 30 كيلو، انا اقصى حاجه عندي بدي 30 شرطه بسرنجه انسولين. تمام. فلو الطفل وزنه 10 بديله 10 شرط، وبديله انترا ماسكولار، وممكن اكرره كل 5 دقائق لو الطفل ما اتحسنش، سواء معاه لارنجال ايديما، ده الاساس طبعا على موضوعنا النهارده، ومع العلامات التانية، او حتى مش لو ما فيش لارنجال ايديما، بس انا متوقع ان الطفل ده يدخل في اللارنجال ايديما، لان علامات الانجيو ايديما واضحه. يعني زي ما بقول لك الورم بشكل كبير موجود. طبعا ده بيجي نتيجه اكل، او حساسيه من الاكل، او حساسيه من قرص حشرات او دواء زي ما قلنا. فده من نقطه مهمه حبينا بس نفكر بيها. يعني اخر نقطه نحب نتكلم فيها مع بعض، الاصوات اللي هي شبه الاسترايدور. ايه الصوت اللي ممكن يجي لي يكون شبه الاسترايدور؟ عندنا 4 حاجات تانيين. معانا السنورنج او صوت الشخير، وده ريجولار ساوند بيحصل بارشل اوبستراكشن للنيزل او النيزل فارنكس او الاوروفارنكس. اشهر سبب ليها اللي هو الادينويد او اللحميه، او لو فورن بودي دخل في النوز. بعض الاطفال طبعا بيدخل فورن بودي في النوز، ده اكتر سبب يعمل السنورنج في الاطفال. السترايدور اتكلمنا عليه، تمام. ولازم نبقى عارفين ان هو مينلي انسبيراتوري، تمام. الصوت سترايدور مينلي انسبيراتوري، وده اللي هيفرقه عن الويزنج لما نتكلم كمان شويه. طبعا ممكن يكون انسبيراتوري وريسبيراتوري، لكن هو مينلي انسبيراتوري. الراتلينج، طيب الراتلينج دي هنقدر نقول عليها اللي هي الرونكاي او الكريبيتيشن، وده صوت بيبقى موجود لما يبقى فيه بارشال اوبستراكشن في التراكيه او الميجر برونكاي مع السكريشن اللي موجوده في الانفكشن في الغالب، تمام. ودي بيبقى صوت شبه صوت لو بنسميها زي صوت لو انت زي جبت بالونه مثلا وفيها ميه ونفخت فيها بشاليمو كده، صوت البكبكه يعني، او صوت الجوزه الناس اللي بتشرب جوزه او كده، بيبقى نفس الصوت ده. طيب الصوت اللي بعد كده اللي هو الويزنج. الويزنج ده اللي هو موجود صوت الصفاره، او اللي بنسمعه في الغالب مع البرونكيال ازمه. ده بيبقى ميوزيكال ساوند، صوت زي صوت المزيكا كده. بريشر اوبستراكشن بيبقى موجود في سمول برونكاي او برونكيول، تمام. بنسمعه مع البرونكيال ازمه، بنسمعه مع الاكيوت برونكيولايتس، تمام. وده صوت مينلي اكسبيراتوري، تمام. ده عشان نفرق بينه وبين السترايدور. الجرانتنج ده هو اكسبيراتوري شورت ساوند، نتيجه ان فرصه اكسبيريشن اجينست كلوزد ابلوتس. دي علامه من علامات الجريد 3 ريسبيراتوري فيلير، وبالعربي كده النته، صوت النته يعني. ده يعني اللي بيقول لك الطفل بينت، يعني تلاقيه بيعمل بياخد النفس بالطريقه دي، بيحاول يعمل زي البيب او البيك اكسبيراتوري بريشر، يخلي الايفلاي مفتوحه بالقوه، ودي علامه زي ما قلنا جريد 3 ريسبيراتوري فيلير. اخر حاجه نقولها مع بعض نتذكر بعض، يبقى احنا قلنا ان السترايدور ده بيبقى ليه انفكشوس كوز اللي هو الكروب، نون انفكشوس كوز. وقلنا الكلينيكال دايجنوز بتاعه ان هو ليه جريد 1 و2 و3 و4 على حسب هو الفيراتوري بس مع المجهود ده جريد 1، جريد 2 بيبقى اتريست، جريد 3 معاه ريتراكشن، جريد 4 معاه ساينوزز. والمانجمنت اتكلمنا معاها بالتفصيل، هنقولها بسرعه. لو الحاله جريد 1 و2 يبقى احنا بندي نوبلايزيشن كورتيكوستيرويد ونوبلايزيشن ادرينالين. لو جريد 3 و4 احنا طبعا هنحجزه، هنديله اي في ستيرويد، هنديله اي في انتي بايوتيك، وهنديله اكسجين ثيرابي، ده المهم طبعا، واندوتراكيال انتيوبيشن لو الطفل ساينوزد. واخر حاجه نبهنا ليها ان الطفل لو هو السبب فورين بودي، احنا هنتعامل معاه زي ما تعاملنا مع الفورين بودي ايروي اوبستراكشن. ولو السبب انجيو اديما، فاحنا لازم ندي انترا ماسكولار ادرينالين، ده اهم علاج ليها، والكورنر ستون، واللي بعدها تقدر تدي معاها بقى الستيرويد او تدي الانتي هيستامينيك، لكن الاساس معانا الادرينالين.
شكرا، نشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي.